السلام عليكم متتبعين ديالي الغاليين، نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. كيف كتشوفوا اليوم البنات، جبت لكم موديلات واعرين بزاف هكا القفاطن، والله الا يا البنات بالالوان زوينة وزاهيه. نتمنى ان شاء الله الفيديوهات اللي كنقدم لكم لا ديال الجلالب ولا ديال القفاطن ينالوا الاعجاب ديالكم. هاد الموديلات البنات راهم ديال 2024، موديلات جداد ديال هاد العام، والالوان اللي بغيتي وبثمن جد مناسب البنات. ما تفصلي ما تشري ثوب ما تشري والو، كتلقاي شكيلات ديال القفاطن واعرين وبخياطه زوينة البنات. هادشي اللي كاين ان شاء الله. نتمنى الفيديوهات اللي كنقدم ينالوا الاعجاب ديالكم، والى عجبكم البنات ما تنسونيش بواحد like، وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم، الله يخطيكم. ومع فيديو مقبل ان شاء الله، فرجه ممتعة.